آتي للمدينة لهفة، نبضات قلبي أسرعت عند الوصول، لثمت ملامحي الدموع غزيرة، والهم مهما كان في قلبي يزول. هذا هو درب السنة أو جادة قباء أو واجهة قباء، سموه ما تريدون. هذا هو الطريق الذي كان يسلكه النبي صلى الله عليه وسلم في ذهابه لقباء. فقد كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم كل سبت في أول النهار يسلك هذا الطريق ماشيا أحيانا وراكبا أحيانا أخرى، ليأتي مسجد قباء فيصلي فيه ركعتان، وقيل بأنها الضحى. الطريق بين هذا المكان وبين مسجد قباء يبلغ طوله حوالي 3 كيلومتر، ويستغرق مشيا حوالي 40 دقيقة. سأصطحبكم معي الآن بإذن الله سبحانه وتعالى